قصة ليلى والذئب. رحلة الشجاعة. في قرية هادئة بين أحضان الطبيعة، عاشت فتاة جميلة تدعى ليلى. اشتهرت ليلى بذكائها وشجاعتها، ولقبت ذات الرداء الأحمر نسبة للرداء الذي كانت ترتديه دائما. في أحد الأيام مرضت جدة ليلى التي تعيش في كوخ صغير على أطراف الغابة. شعرت ليلى بالقلق على جدتها، فقررت أن تأخذ لها بعض الطعام والفاكهة لمساعدتها على التشافي. حذرت أم ليلى ابنتها من مغادرة الطريق المألوف والابتعاد عن الغابة، ونصحتها بالوصول إلى جدتها بأسرع وقت ممكن. ودعت ليلى أمها وانطلقت نحو الغابة حاملة سلة الطعام. في طريقها قابلت ليلى ذئبا ماكرا. حاول الذئب خداع ليلى وإقناعها بقطف بعض الزهور الجميلة من الغابة، لكن ليلى لم تكن ساذجة ورفضت مغادرة الطريق. استمر الذئب في ملاحقة ليلى، وادعى أنه ذاهب لزيارة جدتها أيضا. وعندما علم بمكان الجدة سارع الذئب نحو الكوخ متقدما على ليلى. وصل الذئب إلى كوخ الجدة وتظاهر بأنه ليلى. فتحت الجدة الباب ظنا منها أن حفيدتها هي من يطرق الباب. اقترب الذئب من الجدة وابتلعها في لحظات، ثم ارتدى ملابسها واستلقى على سريرها. بعد فترة قصيرة وصلت ليلى إلى الكوخ. طرقت الباب فناداها الذئب بصوت أجش مقلدا صوت الجدة. دخلت ليلى الكوخ ولاحظت تغيرا غريبا في شكل الجدة. سألته عن عينيه الكبيرتين فأجابها الذئب: لأرى أفضل. ثم سألت عن أذنيه الكبيرتين فأجابها: لأسمع أفضل. وأخيرا سألت عن فمه الكبير فأجابها: لا أكل أفضل. في تلك اللحظة أدركت ليلى أنها وقعت في فخ الذئب. حاولت الهرب، لكن الذئب قفز من السرير وانقض عليها. لم تستسلم ليلى، بل واجهت الذئب بشجاعة. قاتلت بكل ما أوتيت من قوة، واستخدمت ذكائها للتغلب عليه. وبينما كانت تقاتل سمعت صوتا قادما من الخارج. كان ذلك صوت صياد يدعى سعيد، كان يمر بالقرب من الكوخ. سمع الصياد صراخ ليلى فهرع إلى الداخل ونجح في إنقاذها من مخالب الذئب. تعلمت ليلى درسا قيما من هذه الحكاية، وهو أهمية الشجاعة وعدم الاستسلام في مواجهة المخاطر. كما تعلمت أنه يجب عليها الاعتماد على ذكائها وقدرتها على حل المشاكل. العبرة من القصة: يجب التحلي بالشجاعة في مواجهة المخاطر. لا يجب الاستسلام أمام التحديات. يجب الاعتماد على الذكاء والقدرة على حل المشاكل. يجب طلب المساعدة من الآخرين عند الحاجة. يجب الحرص على عدم الانخداع بالمظاهر.